علموني كثير أشياء positive بصراحة، كيف إني أكون قوية، كيف إني يعني أكون هيك يعني قد حالي، قد كلمتي، وكيف إني اشتغل على حالي، اعتمد على حالي. نارين علمتني كيف إني اعتمد على حالي. لأنه أنا شيرين الدلوعة، بس شيرين كثير علمتني إنه شيرين علمتني شغلة وكثير يعني I'm thankful. Thank you شيري. شيرين كثير باردة، و يعني باردة، هي النوع كثير البارد وأنا من النوع اللي كثير حساس، okay؟ فإذا صار شيء ممكن أنا انجرح وأتضايق وأقعد أبكي وهي هيك والله. فصرت أنا هلأ مثل شيرين، لأنه يعني ما في إشي مستاهل، صار إشي معي يلا هيك. فهذا الاشي اللي تعلمته من شيرين، وصراحة انه wow، وهنيها على هذا البرود، بس كمان بالنهاية عندها هي مشاعر وبتحس وهيك، بس ما بتبين على حالها، على طول مبينة قوية. كل العالم بيمروا بشغلات وبكونوا متضايقين وهيك، بس ما بيفرجوا. بس شيري كتير قوية وعلمتني.